Ma minute santé, présentée par les laboratoires Infamidis. Je suis le professeur Abdelrahman Boufarsaoui, je suis professeur en pédiatrie à l'hôpital Bollorène, on l'appelle aussi l'hôpital de Bainam. اليوم راح نتكلموا على السعال الحاد عند الأطفال لا تو ايغو شي لانفون باش نحددوا واش معناتها لا تو ايغو ولا السعال الحاد هذا هو سعال اللي المدة تاعو ما تفوقش يعني 3 سمانات. تو ايغو est défini par une toux qui ne dépasse pas en général les 3 semaines. الأسباب اللي يؤديو للسعال الحاد عند الطفل هي كثيرة ولكن في أغلبية الأحيان هي التهاب الجهاز التنفسي. كيفاش نداويو السعلة عند الطفل الصغير هكذا؟ كيفاش نداويوها؟ كاين لو تريتمون سيمبتوماتيك وكاين لو تريتمون ايتيولوجيك. الوغ لو تريتمون سيمبتوماتيك حنا كأطباء ريكوموند او بارون باش يمدوا يعني يسيروا اللي فيه أعشاب طبيعية، ولكن ما ننساوش كو ساعة على ساعة تكون السبة اللي لازم لها دواء آخر كا باغ اكزومبل لي زونتيبيوتيك. نوصيو الأولياء ونوصيو الأطفال بغسل اليدين ونوصيوهم بالتباعد الجسدي. Infamidis, au service de la santé.